مرة تانية جبر الخواطر ومتسابق جديد، لنشوف مين معانا هلا اللي حابب يشترك بهي المسابقة. رح اتعرف عليك. شو اسمك؟ محمد. محمد. محمد، أي صف أنت؟ رابع. رابع، يعني قد ايه عمرك؟ 10. 10 سنوات، إن شاء الله العمر كله يا شو قلت لي اسمه؟ محمد. محمد، العمر كله يا محمد. محمد، أنت شاطر بالمدرسة؟ شو عم تشتغل؟ شو بيشتغل البابا، الماما؟ قد ايه عيلتكم يعني مثلا؟ نحن سبعة. خمسة. أنت أخوه؟ أنت أخوه. طيب، محمد، رح أسألك أسئلة هيك، بنقول أنت صف رابع ما هيك؟ يعني بتعرف جدول الضرب. طيب، 3 في 3؟ 3 ضرب 3 6، لا 9. 9، برافو عليك. و3 زائد 3؟ 3 زائد 3 6. 6. طيب، هلا إذا قلت لك سؤال ثاني، هلا إذا قلت لك نحن عندنا 5 حواس، إيه؟ من ضمنهم حاسة الذوق يلي هي اللسان مسؤول عليها. طيب، شو الحواس نحن بشو بنتذوق؟ شو الطعوم اللي بنحس فيها باللسان؟ يعني شو الطعمة؟ طعمة؟ طعمة شو بنحس؟ بس الأكل. يعني الطعمة شو مثلا؟ شو في طعمة شو بنحس فيها؟ طيب، رح أنا أعطيك وحدة مثلا، الحلو. بنحس إنه شيء حلو، شو كمان بنحس بطعمة شو؟ مالح وحامض. برافو عليك. شو لسه في؟ حلو ومالح وحامض. وشو الطعمة الأخيرة؟ شو لسه في طعمة شو؟ طعمة المر، الله لا يدوقه لحدا للمر، ما هيك؟ في طعمة المر. برافو عليك يا محمد، برافو عليك. خليني بس لخلص. برافو عليك يا محمد. وهلا محمد كمان ربح معي جائزة. خذ يا محمد. رمضان كريم بنقول، وهيك للناس كلها. شو بدنا نقول للناس؟ كل عام وانتم بخير، رمضان كريم علينا وعليكم. إن شاء الله يا رب، آمين.